واكيد اكيد كل بيت بيبقى فيه بواقي اكل من اي نوع، حتى والله لو بيض، بواقي اكل اي حاجه، عيش لو عيش عادي، بس لو هنحط شويه ميه كده وهنحطه لهم هياكلوه والله مش هيقولوا لا. حيوان حيوان حيوان. يلا يلا عشان الاكل جاي، يلا الاكل جاي الاكل جاي. استنوا ده مش الاكل، استنوا استنوا اصبروا. لا لا ارجع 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 يلا. يلا الاكل اهو، اكل اهو. بس يا ولد. يلا تعالش تاكل يلا. يلا بكره هنزل لكم اكل تاني يلا. يا جماعه والله يا ريت يا جماعه والله ننمي الموضوع ده ونقدر نعمله. اي حد عنده اي بواقي اكل اي حاجه، واكيد اكيد كل بيت بيبقى فيه بواقي اكل من اي نوع، حتى والله لو بيض، بواقي اكل اي حاجه، عيش لو عيش عادي، بس لو هنحط شويه ميه كده وهنحطه لهم هياكلوه والله مش هيقولوا لا. اي نوع اكل اي حاجه بواقي جمعوها ونزلها لهم. اديكوا شايفين. يعني احنا كلاب مؤذية ولا فيهم اي حاجة، ولا بيفضلوا مش شايلين الجميلة العمر كله. لما بيقولوك بتنزل لهم اكل بتاكلهم والله بيحموك بعد كده.